يا هلا والله بالشباب وحياكم الله، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. ورجعنا لكم بحلقة جديدة وفيديو جديد. حلقتنا لهذا اليوم راح تكون عبارة عن شلون تحول صورتك من هذا الشكل الى هذا الشكل بطريقة كلش حلوة وبسيطة. انا نزلت على تليجرام بقناتي دائما كل شيء روحتي اللي اريد انزله اسوي استطلاع راي عليه واشوف الاغلبية شنو يردون، اذا يردون انزله، اذا ما يردون ما ننزله. واذا تشوفون هذا الاستطلاع الظاهر قدامكم. يلا خلونا نروح نتعرف على الطريقه، بس قبل كل شيء يا شباب اللي اريده منك تخلي لايك للفيديو او تشترك بالقناة اذا كنت ما مشترك. يلا خلونا نروح ونشوف الطريقة. هذا هو التطبيق يا شباب، وراح تلقى الرابط مالته بالوصف. هذا التطبيق يشتغل على نظام الاندرويد ونظام الايفون. راح تلقى رابط مالته بالوصف او بقناتي على تليجرام. تدخل عليه يا شباب، واجهته جدا حلوة وبسيطه، بس يحتاج التطبيق الى نت، والنت شوية يكون نوعا ما قوي. هذه هي واجهه تقدر تستغلها باي شيء انت تريده، مجرد ما تنقر عليها وراح تخلي الصورة اللي تريدها وراح يطلع لك القالب اللي انت اختاريته. احنا اليوم الترند مالتنا او الشرح مالتنا شلون تحول صورتك من هذا الشكل الى هذا الشكل. مباشرة تجي على هذا الايد يا شباب، ال hot pot، تنقر عليها راح يحولك على هذا الواجهة. مثل ما قلت لك التطبيق يحتاج نت وتقدر تستخدمه الى الاف المؤلفة من الصور، يعني التطبيق مجاني 100%. تنقر على هاي close photo، تختار لك صورة. راح اختار لي صورة. بعد ما تختار الصورة اللي تريدها انت، ضروري انه تكون الصورة لازم طالع بيها جسمك حتى انه تكون الصورة سهلة يم التطبيق مباشرة يحول لك اياها. فانا راح اختار الصورة وارجع. بعد ما اخترت الصورة يا شباب، مثل ما تشاهدون قدامكم، تختار المقاسات الخاص بالصورة اللي تريدها انت، تنطيها على هذا السهم اللي بالاسفل ويقول لك انتظر المراجعة الحين ما تكمل. بعدها يا شباب مثل ما تشاهدون راح يطلع لك عداد وراح يحول الصورة مالتك من شكل اعتيادي الى شكل قنبلة، وتقدر تخدع بيها بعض الاصدقاء والضلعة اذا تريد تخدعها. هسه راح تنتظر ثواني كلش بسيطة حتى يحول لك الصورة، وخلونا ننتظر ونشوف الصورة. ومثل ما تشاهدون يا شباب حول الصورة بطريقة احترافية وعالمية. الصورة لا تلاحظ انه الصورة طبيعية 100%، مجرد انه ما تاخذها لتطبيق ثاني تعدل عليها اشياء بسيطة راح تصير لك الصورة جدا واقعية. اذا تريد تحب تنزل الصورة تنطيه download، مباشرة راح يطلع لك تحميل بالاسفل اذا تشاهدونه، وشوية بعدها يطلع لك تم الحفظ الصورة بالاستوديو، صارت عندك. اذا حاب تضيف صوره ثانية مثلا غير هذا الشيء، تنقل على هذا الخيار راح يطلع لك الصور الخاصة بك. واذا تريد مثلا ما تحب هذا ال style، مثلا ما عجبك هذا ال style، ايضا تقدر تغير منه، تقدر تغير 10 ستايليات، تقدر تغير 10 ستايلات من خلال التمرير عن طريق الايمن والايسر. اذا تشوفون هذا العداد اللي جاي عند يمكم هذا هنا بالشاشة راح يعيد ويكمل، ايضا راح ينطيك صوره جدا احترافية. اذا تلاحظون الفرق بين الصورتين انه الصورة نفس الشيء بس بيها اشياء اضافية بسيطه، وكل ما تقدم لليمين راح تلقى اشياء مثلا راح ينطيك ضخامه عضلية اقل شوية وبترتيب اكثر. هذا كل ما يخص فيديونا اليوم انتهى، ان شاء الله ينال اعجابكم. اذا عجبتكم الحلقة خلي لايك للفيديو واشترك بالقناة اذا كنت ما مشترك. مع السلامة واحبكم هواي هواي.